طلابنا الأعزاء، هسه راح نرسم لكم الحامض الأميني اللي هو الوحدة البنائية الأساسية لبناء البروتينات. بالبداية ترسم ذرة كربون وسطية بهالشكل هذا، وتطلع من عندها 4 أواصر مثل ما متعلمين احنا بالعضوية. بعدين كل وحدة من ذني الأواصر نخلي بيهم مجموعة مختلفة. المجموعة الأولى هي مجموعة الأمين اللي هي نيتروجين. المجموعة الثانية اللي هي مجموعة الكيل اللي هي R. المجموعة الثالثة اللي هي مجموعة الكربوكسيل اللي أخذناها بالحامض الكربوكسيلية بالعضوية اللي هي COOH. والمجموعة الأخيرة اللي هي المجموعة الرابعة هي ذرة هيدروجين اعتيادية. النيتروجين ورا ما تكمل الرسم مالتك، النيتروجين لازم يكون عنده 3 أواصر دائر مدايرة. هو هسه عنده آصرة واحدة هاي الزرقاء، لازم نخلي له بعد آصرتين وكل واحدة نخلي بيها هالجاية. هذا هسه الرسم مال الحامض الأميني. المجاميع الأربعة دا أحكي عليها هي 1 2 3 4. هذه المجموعة مجموعة الأمين تخلي عنده صفة قاعدية، هاي تعطي صفة ماذا؟ قاعدية. مجموعة الثانية اللي هي هاي مجموعة الكربوكسيل، هاي تعطي صفة حامضية. لذلك يقولون على الأحماض الأمينية تسلك سلوكا أنفوتيريا، لأنها تمتلك مجموعة كربوكسيل حامضية ومجموعة أمين قاعدية. المجموعة الثالثة اللي هي هذه مجموعة الألكيل، هي عدد من ذرات الكربون، هذه اللي تخلي الحامض الأميني يختلف عن الحامض الأميني الآخر. مجموعة الرابعة اللي هي ذرة الهيدروجين، هذه ثابتة لا تتغير. بهذا نكون كملنا رسم الحامض الأميني.